السلام عليكم، مرحبا بكم في دو توك شو دو ميكستيز. هذه هي الحلقه الاخرانيه ديال لا ريتروسبكتيف 2013 ديال انا ومهدي. هذا لو ترويزيام ايبيزود غنهضروا على الجانب ديال الويب. الوغ الويب طرا فيه بزاف ديال الحوايج هاد 2013 كما كتعرفوا سي ان انفيرونمون كيتبدل بزاف، ولكن طراو شي حوايج اللي ماركاو الناس وماركاونا حنا. مهدي في 2013 اش بان لك au niveau du web اش طرا؟ Honnêtement, là, j'ai été marqué de juge de c'est la remontée en quelque sorte de Yahoo, où c'est le buzz à l'aller Google Plus, c'est l'actualité de Yahoo. علاش Yahoo بالضبط؟ Je suis un grand fan de Marissa Mayer, c'est un personnage, كان un personnage clé ديال Google. والطريقه باش خرجت من جوجل بريتي ا كونفيزيون، كان عندها تري بون بوست، سمحت في كل شيء. peut-être que elle a été mise de côté، حنا ما عرفناش اكزاكتومون لي ديسيجن. سي ليستوار انترن كون بور باسون. دونك ما بقاش ساتيسفيد من البوست ديالها، الوغ كو لا ايتي لي بيلي الاولانيين ديال جوجل. ولكن ياهو في هذا الكوتي هذا on va pas dire non pour être CEO ديال ياهو راه بداو قبل من جوجل. Exactement. C'est un des piliers du web et en être le patron, je crois que c'est valorisant. Donc هذه القضيه اللي سمحت ومشات لياهو سي كو كاينه شي حاجه ثانيه. ياهو كما قال منير سي ان بيلي ديال الويب، سي اون مارك ما بين لي مارك لي بلو كونو في العالم، وعندها كابيتال سامباتي عند لي زوتيزاتور. الناس اللي عندهم دي بواط ايميل ديال ياهو راه ما كيبغوش يفرطوا فيهم. فليكر واخا كاينين دوطخ بلاتفورم ديال البارطاج ديال التصاور، الناس باقيين كيوتيليزيو فليكر. انا باقي عزيز عليا فليكر، كنوتيليزي اصلا فليكر ياهو اكتواليتي حتى هو. دونك شريتو ياهو، دونك ياهو اكتواليتي حتى هو ما بين لي سيت لي بلو فيزيتي في العالم. دونك ملي مشات ماريسا مير اش قدير بالسلامه، بقات شفنا ديجا اول اكسيون كان دارت هو قالت الناس بدلوا لي سمارت فون ديالهم كلشي كيباتو لي ايفون. دونك علاش كيفاش مي بان بانه كاينه اون فولونتي باش يبدلوا واحد ليماج دو مارك ديالهم. ثاني حاجه دارت دي شونجمون او نيفو ديال الشركه خرجوا شحال من واحد، ولكن بداو كيديروا دي زاكيزيسيون، مي دي زاكيزيسيون اون باس، وكانوا كيبانوا لنا ما فهمناش في الاول. واحد الوقيته ولا كيبان لك بانهم كيحاولوا يتبلاصاو في دي دومين كلي، بحال مثلا لا جيولوكاليزاسيون pour concurrencer un peu Google. c'est un standard. ثاني حاجه ولاو كيديروا سي كو بان لهم بانه هذا لو سيكتور اي بورتور اكزاكتومون افيك لاباريسيون ديال المابس ديال اليو او اس. اكزاكتومون. كان ولا كلشي كيحاولوا حتى هما بغاو اون بار دو مارشي، ولكن ولا كلشي كينسلخ على جوجل، حيت ولا جوجل ولاتو كل تو الموند ديبوندون في الاول بحال قلتي، ولفات لهم غاتوي لو سيرفيس، من بعد ولا كيتفاكتورا. دونك من هنايا ايزيتو اوبليجي كل واحد يقلب على راسو، يقلب على الانترنت، وبلاو تيتانتيريساو حتى في لي سوسيتي اللي كيبروبوزيو دي سوليسيون ديال الاشهار في الموبيل. دونك الموبيل ولا كنقولوا يمكن لي زانترنت غيوليو كينافيغيو اكثر في الموبيل من سور ديسكتوب. في 2015 2016 غادي يفوتوا لي زوتيزاتور في الموبيل لي زوتيزاتور ديال لي ديسكتوب. دونك هاد الطريق غادي فيها. دونك الاشهار في الموبيل غادي كيولي ان سيكتور كلي اللي الا جا الله عاوتاني ما شديتيش داك الدراري اللي هضرنا عليه واللي بقات هويله اطون، راه مشيتي عاوتاني خاصك تسنى لو نوفو دي كليك تكنولوجيك باش تعاود تاكومباني. اصلا ملي جوجل انفيستات في اندرويد شرات لو سيستيم باش تيفوليو به، سيتي بور ساتاكي لو مارشي ديال لا بوبليسيتي في الموبيل. هما ديجا فهموا هاد الحاجه بكري، وكما قال مهدي دابا اصلا بور ان يوتيزاتور لومدا ديال الانترنت راه الاغلبيه ديال الوقت سي سوا كيكون في التليفون ديالو سوا في بيتيت ستاتيستيك. الا حسبتي شحال كاينين ديال لي كونيك ديال لي زوتيزاتور ديال 3 جي في المغرب وشحال كاينين ديال لا دي اس ال، راه سي انكومبارابل. راه كنهضروا في الاضعاف ديالهم. دونك لا 3 جي راه ولا 4 جي من بعد ولا انترنت في الموبيل راه سي لافنيغ ديال الانترنت à l'heure actuelle. Donc je pense que c'est ce qui concerne Yahoo. كنقول انا راه الانديس ديالهم بورسي غادي يطلع. الشركه بدات كتسجل لي بروميي بينيفيس ديالها. دونك كانوا عندهم لي بينيفيس،
ولا حتى au niveau ديال لي ستاتستيك كيفوتوا جوجل كانوا في الصيف سورتو ولاو كي انريجستريو في لي بلاتفورم ديالهم في لا باج داكيو ديال ياهو بوكو بلوس دو راه هادشي في ظرف عام اكزاكتومون باش تعرف واش ديك السيده راه بدات كتكلاسا في لي بيرسوناليتي لي بلوز انفلونس في لي ماغازين بحال فوربس بحال سي لا فورم لا بلو انفلونت في في الدومين ديال التكنولوجي في العالم. دونك جو بونس كو باقي كاين ما يتقال على ياهو سورتو في 2014 كاين واحد on va dire un service اللي حتى هو دار لو بوم هذا العام هو فيسبوك. ملي كانوا لي رومور كيقولوا بانه يخرجوا التليفون ديالهم حتى هما باش يتاتاكاو الابل وجوجل. باغ كونتر لا سوربريز ايتي كو ما خرجوش التليفون، خرجوا غير un système, c'est pas, on peut pas appeler un système d'exploitation, c'est une surcouche, un thème, on va dire, pour Android. Alors, je pense que l'Arabie, les questions là d'abord, la preuve c'est que mais 16 personne n'en parle plus. Ça a été un fiasco total. La version actuelle de nous, parce que les personnes qui utilisent essentiellement Facebook comme moyen de communication, enfin smartphone, ما كاينينش بزاف. هما طابلوا بانه ماشي طابلوا، بغاو الناس ملي يقولوا ويب يقولوا فيسبوك. راه كاينين دي زوتيليزاتور كنعرفوهم بحال ام اس ان شحال هذيك كيقول لك ما خدامش عندي انترنت غير حيت ام اس ان ما بغاش يتكونيكتا ليه لو سيرفر ديالهم. دونك ولكن جو بونس كو هذا هو البروبليم ديال الا كانت لا كومباين دو ميدياتيزاسيون كبيره بزاف مقارنه مع لو برودوي اللي غادي تبيع عند الناس. اون ا تيلمون entendu parler من هذا البرودوي الجديد ديال فيسبوك، راه غيديروا التليفون ديالهم غيديروا سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالهم غيديروا ملي لونساو ليك ان تيم كيما سميتي ان تيم اندرويد ما كاينش كاع حتى الناس في اليو اس في اللونسمون ديالو كتقول لا زعما لا سورتو ما قدروش يديروه في اليو اس باسكو ديجا ابل هما سون تري ستريكت ما يقدروش يبدلوا لا ستركتور ديال اليو اس. Donc, même que le gars est de l'iOS, soit ils ont un accord avec Apple, ils peuvent faire ça, soit dans tous les cas, Apple m'a attaqué. Donc, c'est un concurrent direct. Exactement. Alors, tableau Android, c'est un open source. Voilà je l'ai utilisé 2 jours, 3 jours. Aslan m'a dit que j'ai Facebook. Donc, l'utilisation, j'en ai. Donc, c'est exactement ça. Si on rebondit un peu sur Google, Facebook, je pense que في الموبيل كاع غادي دابا وصلنا لواحد ليفوليسيون ديال الموبيل ولا كيديباسي لي ليميت ديال التليفون ولا لا طابليت ولا ولاو كيبانوا لنا دابا دي بروتوتيب ديال دي برودوي اللي كيعطيوك اون اكسبيريونس ديال الموبيل جديده ما بين لي برودوي اللي تهضر عليه البليس جوجل بلاس سي لا مونتور ديال النظر الكادر ديال النظر بواحد الدجاجه صغيره هنا اللي دايرينها بواحد لا ديستانس سوفيزامون بيان ايتودي باش يبان لك بحال ان ايكرون اللي محطوط فوق من لوريزون ديال في لو شون فيزيون ديال كيبان فيه اكزاكتومون لو فلو ديال لافورماسيون. كانوا داروا من الاي او ديالهم العام اللي فات واحد لا بوتيت فيديو ديال اللونسمون ديالهم طلع من الباراشوت ركب فوق البي ام اكس جاو داكشي كان بانواع بريزونطا سيرغي برين اللي واخا هكاك ولات عنده ولا كيعرف يبريزونتي دابا لي برودوي الناس كلهم ولاو كيتانسبيراو شويه من ستيف جوبز. دونك ولا كيبريزونتي مزيان لي برودوي. داروا بارتناريا مع الفاشن ويك ديال نيويورك ديفيلاو به لي ماركان وراو ليك لي ماركان كيبدلوا في لي رونج و تو غادي وبداو كيعطيوه مثلا دي بيرسوناج معروفين بحال سكوبل جينيفر لورنس هذا وبان لك بانه لو برودوي كاين ما يتقال فيه سوف كو ولاو كيبانوا دابا دي زالتيرناتيف مازال كاع ما خرج لو برودوي بحال الا حلوا الباب للاخرين. الناس بان لهم بانه سي ان بروجي فيابل à travers les vidéos اللي داروا. surtout que le prix ما غيكونش خيالي عاوتاني. قالوا كيقولوا بانه $300 ce qui est raisonnable. الصراحه surtout هاد فوق النظر ديالك و ils vont te proposer une expérience. دابا لو ديبا اللي ناض هو بانه لو ريسبي ديال لا في بريفي
معاك تقدر تصور بلا ما يعرف تقدر الاخر. تدخلهم معك لي طواليت لابسهم سي فري. المهم كاين نوتخ ديبا اللي اصلا ما نقدروش نهضروا عليه دابا لحد الان لانه سي با برودوي فيني. دونك غيكونوا دي ريستريكسيون او نيفو سوفتوير بور ايفيتي تو سا باسكو اصلا لي جوجل كلاس راه تبعوا غير لي ديفلوبور جو بونس تفرقوا لكالكو ديفلوبور وتبعوا لي جون كي سون انتريسي بور كودي دوسو اي ديفلوبي لوتي. دونك ولكن كنقول كنهضر ديما انا au niveau ديال ليفوليسيون تكنولوجيك كيكونوا دوك لي ديكليك سي دي مومون كلي ديال الا جاب الله ما مشيتيش معاهم فيه ما امنتيش بليدي من ذاك الوقت راه خاصك تسنى لو بروشان مون. كان التليفون موبيل كان لو سمارت فون كان لورديناتور بورتابل كاين لا طابليت كلشي تحكي على الايباد فاش يلاه بان مي فاش خرج راه الناس سبقوهم ليه. ولكن فاش خرج الايباد بالبراندين ديالو بالبريزونطاسيون بالبرودوي بكلشي بليكو سيستيم ديالو الناس اللي ادوبطاو ليدي في ذاك الوقت راه يقدروا يديروا دابا منه ان بيزنس موديل فيابل. و جو بونس كو جوجل كلاس سي ان ديكليك تكنولوجي. كاين دي زاندستري دابا كي بازوا على الاكتيفيتي افيك لايباد. كان دي ميدسان دابا كيستعملوا الايباد. كاين دي زابليكاسيون كيكوتو ريزيرمون شير. دي انجينيور كاين شحال من واحد دابا كيوتيليزي الايباد في لا في بروفيسيونيل ديالو. Donc, pour un peu finir l'arc à la Google Glass, je pense que c'est un déclic technologique, une date clé dans l'évolution des technologies mobiles. Et là, le projet radio, je pense que ça va bouleverser les mœurs d'Yelna. Même si ce n'est pas un produit final, le consommateur, les possibilités des campagnes Kickstarter ou les possibilités les catholiques Google تقدر دير بان اباري comme les lunettes c'est des trucs inimaginables. Par exemple تخرج الصباح باغي تمشي ل رونديفو بروفيسيونيل كتسولوا على الطريق كتبان لك انت اصلا الطريق. La vidéoconférence, on dirait. Il y a plein de trucs qui sont révolutionnaires. On va pas dire que ça va pas être du jour au lendemain, voilà c'est un futur qui semble bien proche. Minority Report, غادي نكرروا. كاين شي افلام تفرج لها فيهم ولينا كنقربوا لهم اكزاكتومون. عندك ان اوتر بوين. الوغ كاين واحد لو سيرفيس قافي انا بحال بلي انولا و جو بونس كو لا بلوبار دي ليكتور و الناس اللي كيتفرجوا فينا كانوا كيستعملوه هو جوجل ريدر. lecteur de flux RSS. Le lecteur, هو اصلا c'était le lecteur de flux RSS. جوجل honnêtement كنت كنستعمل قبل منه نت فايبس ولكن الانترفاس ثقيله شويه و finalement exactement le service a été annulé par Google ملي كانوا داروا واحد la restructuration ديال لي سيرفيس ديالهم. On sait pas pourquoi parce que كنقولوا جوجل عندنا لي مويان باش تخلي واخا ما كيدخلش الفلوس ولكن هما اصلا il s'est avéré que بغاو ينسيتيو الناس ينقزوا جوجل بلس و tous les services qui tournent autour داكشي علاش cette décision a été faite. ولكن que ça traduit واحد l'évolution ديال les mœurs ديال les internautes اللي هو l'utilisation de RSS غادي يبقى تنقص surtout اللي كنكونسوميو les actualités instantanément. حيت مثلا هادشي اللي بغيت نقول لك افيك تويتر افيك فيسبوك وبلا داكشي حتى au niveau ديال السمارت فون راه كيدير لك واحد ولاو الناس من ديما كانت لا نيوزليتر ولكن دابا ولاو كيبانوا دي سيرفيس اللي كيدير لك المشق ديال النيوزليتر كوتيديان ديالك وكتخرج لك سو فورم دو نوتيفيكاسيون في الفوق ديال الايفون ولا الايباد ديالك ولا لو سمارت فون اندرويد ديالك كتخرج من الفوق. دونك بانوا دوطخ ميثود ديال الكونسوماسيون ديال الكونتوني في انترنت. انا لا ريسيس علاش ما بقيتش كنخدم به ابونيت لواحد كنت في الاول مابوني لون سونتين دو سيت من بعد بديت كنقصهم بقاو غير واحد 20 سيت اللي مهم ولكن يسوفي غير واحد 3 ايام ولا 4 ايام ما نقراش لي فلو كنلقى 2000 3000 انفورماسيون 2000 3000 انفورماسيون جديده تزادت ليا في جوجل ريدر. واحد الوقيته كيتزوج عليك داكشي كيولي عندك واحد لا ماس امبوسيبل اسيغ. ما عرفتش انا قلت ما بين الحوايج سي كو بداو كيفوليو الكومبورتمون ديال الناس مع الكونتوني في الانترنت و جوجل بغات تبوسي الناس فيغ لا كونسوماسيون ديال الكونتوني فيا لي بلاتفورم الاخرين ديالها surtout
دابا كنلاحظوا واحد الحاجه ديال لا كونسوماسيون بيرسوناليزي ديال لاكتيفيتي دابا بحال فليبورد اكزاكتومون راه دايوغ فليبورد سي ان دي كيلر ديال جوجل ريدر. ريدر اكزاكتومون ولا حيت ولاو الناس كيقلبوا دابا ماشي غير على الكونتوني حتى لا ميز اون فورم ديال الكونتوني خاص يكون مخدم لك هذا الكونتوني بطريقه زوينه جوجل ريدر فقير فيزوال كاين واحد الفقر فيزوال فيه ولكن سي بيان افيك لا مور دو جوجل ريدر خرجوا واحد الاخرين تلونساو في الدومين كاين عندك لونسيان ديك خرجوا حتى هما في الاساس كاين فيدلي اللي كانوا هما اصلا في المارشي دوبوي لونتون خرجوا لي فيرسيون ديالهم اون فا دير ان هاوس باسكو اصلا كانوا كيتبازاو على جوجل ريدر في لابي وبيان هو حتى سور العتاده ما كانش خايبه انونسات دي موا افون وي اكزاكتومون عطات لا بوسيبيليتي والناس دخلت للناس لابي ديالها والناس قدروا يديفلوبيو دي لا زابليكاسيون لي ديفلوبور لو طون باش يخرجوا البديل سوف كو دار لو بوز دابور ديال جوجل ريدر الناس داروا دي زيليستراسيون كتبوا دي زارتيكل كان ريستين بيس جوجل ريدر في تويتر et tout donc je pense que ça a marqué les gens. Exactement. Je pense que c'est tout pour le côté web. Je vous remercie de nous avoir suivis de la rétrospective 2013. N'hésitez surtout pas à donner vos commentaires sur le channel et vous abonner. Nous vous donnons rendez-vous pour le prochain épisode où nous allons faire les prévisions 2014. Merci beaucoup de nous avoir suivis. C'était Mounir Talibi et Mehdi Rai. Bonne année et nous vous souhaitons tout ce qu'il y a de plus beau à souhaiter. Allah.